عليكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة، الحلقة الثالثة من برنامجكم كلاش كاش، الموسم الرابع والحلقة الثالثة. قبل ما نبدا الفيديو وكلاش ديال اليوم، كنتمنى لكم عواشركم مبروكه، ليلة 26 او ليلة 27، ما بقى لها والو. ان شاء الله تخرج لكم ان شاء الله باش ما تمنيتو، بالتوفيق والنجاح لوليداتكم وطول العمر ان شاء الله. نبداو الفيديو وصحة فطوركم والله يتقبل صيامكم يا ربي. المهم حنا في زمان الانترنت وفي زمان الواي فاي كيف ما كيسموه، ما بقيناش بعض المرات كنحتاجو التلفازه، او ما بقيناش بعض المرات كنحتاجو نتفرجو في التلفازه، في البرامج اللي كتقدم التلفازه، الافلام، السيتكومات والسلسلات وحتى الكاميرات الخفية اللي كيكونوا في برامج وطنية عربية او حتى عالميه. وكاينين بزاف المنابر او بزاف المسلسلات اللي ما بقاوش القنوات كيعرضوهم، خاصك تمشي تخلص عليهم في الانترنت باش تتفرج فيهم، بحال مثلا Watch It، مثلا شاهد على سبيل المثال. نبداو الكلاش ديال اليوم. هذا واحد راجل كبير في العمر جبد الهضرة هو الحفيد ديالو على الانترنت والتلفازه. الراجل الكبير قال لولدو: ولدي، هذا زمان كانت التلفازة كيديروا برامج ومسلسلات وسيتكومات في المستوى الكبير، الزمن الجميل ديال التلفاز، سواء التلفازة المغربية ولا التلفازة العربية بصفة عامة، خصوصا التلفازة المغربية. وبصح نيت ما عندوش، وبصح نيت عنده الصح. التلفازة المغربية شحال هادي كان عندها واحد الطابع خاص، كانت كتدير برامج متكاملة ديال السمع البصري، مرئية، راقية وجميلة، بممثلين ونجوم خلاو البصمة ديالهم في المجال. الدري قال لباباه، قال ليه حتى الانترنت في حوايج زوينة دابا. قال ليه وجدو قال لي: والله بصح، ودابا الانترنت وهادشي اللي كيكون في الانترنت وفي السوشيال ميديا راه تفاهه. وشوية الحفيد قال جدو، قال ليه: دابا كاينين شي حوايج دابا في كاينين دابا شي حوايج دابا في التلفازه كيجيبوهم احسن من انك تمشي تنعس. وجدو قال لحفيدو، قال ليه: ايوا على حساب الا كانت التلفازه ولات كتجيب برامج مزيانه دابا حاليا، احسن من شحال هادي، احسن من الزمن الجميل ديالنا، نحطها وسط الدار ونديرها كديكور، يعني نزين بها الصالون. المهم الى عجبكم الكلاش ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر جرس التنبيهات باش يوصلكم اي جديد القناة فؤاد وورد ستار. هذه كانت الحلقة الثالثة، وباقا ان شاء الله حلقة رابعه في السبت المقبل، مع نفس الموعد مع 7 ديال العشية، مع الفطور. وان شاء الله الحلقة هذه غادي تكون مع الفطور، وغتكون دابا كتفطروا دابا وانتم كتفرجوا في هذه الحلقة هذه، وفيا صحة فطوركم، الله يتقبل صيامكم يا ربي. تفطروا وتعاودوا. تبارك الله عليكم، حوية فلسطين، peace and love، تهلاو في راسكم.